فيينا عاصمة جمهورية النمسا وواحدة من أكثر المدن زيارة في أوروبا. فيينا تدين بالكثير من سحرها وتاريخها الغني لموقعها الرائع على ضفاف نهر الدانوب. لعدة قرون كانت البوابة بين أوروبا الغربية والشرقية، وكانت المركز الطبيعي لإمبراطورية هابسبورغ التي كانت شاسعة ذات يوم، وما زالت حتى يومنا هذا أهم مركز تجاري وثقافي في النمسا. هناك سبب في الإشارة إلى فيينا باعتبارها واحدة من أجمل العواصم في أوروبا. من السهل معرفة سبب شهرة فيينا، بدءاً من هندستها المعمارية الرائعة ومتاحفها الرائعة، وحتى تاريخها الموسيقي والمشهد الفني. مع وجود ما يقرب من ثلث سكان النمسا يعيشون في فيينا، ستفهم على الفور لماذا قرر لودفيج فان بيتهوفن وسيغموند فرويد وولفغانغ أماديوس موزارت جعل هذا المكان موطناً لهم. تستمر فيينا في جذب أكثر من 17 مليون زائر كل عام، من خلال العديد من فرص مشاهدة المعالم التاريخية والمجموعات الفنية الأسطورية والقصور اللامعة والتراث الموسيقي الاستثنائي. لا يزال هذا التقدير للثقافة الثرية للأمة حاضراً إلى حد كبير في متاحف فيينا الرائعة وقاعات الحفلات الموسيقية الممتازة، وأحد أفضل دور الأوبرا في العالم. هناك أشياء مذهلة لا نهاية لها يمكنك القيام بها في فيينا في رحلتك إلى بلد النمسا الجميل والغني ثقافياً. تقدم لك هذه العاصمة بعضاً من أغنى المحفوظات والوجهات التاريخية لاستكشافها والاستمتاع بها. يمكن للزوار أيضاً استكشاف متاحف فيينا المذهلة التي ستعيدهم إلى الوراء في الوقت المناسب، ومن المؤكد أنها ستدهشهم مع ديكوراتها الداخلية الملكية. إذا سئمت من تاريخ كل هذا فلا تقلق، ففي النهاية لا تزال فيينا مدينة حديثة تعرف كيفية مواكبة متطلبات القرن 21 على الرغم من أجواء المدينة القديمة. هناك الكثير من مناطق الجذب الحديثة والمطاعم والنوادي الليلية ومراكز التسوق والمواقع الصديقة للإنستغرام أيضاً. دعنا ندخل في جميع التفاصيل حول أفضل الأشياء التي يمكنك القيام بها أثناء إقامتك في فيينا عاصمة النمسا. استمتع برحلة على عجلة فيريس العملاقة في فيينا. أي شخص من محبي الملاهي؟ أنا، على سبيل المثال، أحب الحدائق الترفيهية والكرنفالات تماماً، ولهذا كنت سعيداً جداً عندما اكتشفت وجود عجلة فيريس فعلية في فيينا. وكما يوحي الاسم، إنه عملاق. تم بناء عجلة فيريس العملاقة في فيينا في عام 1897 كجزء من الاحتفالات باليوبيل الذهبي للإمبراطور فرانز جوزيف الأول. إذا كنت إمبراطوراً، كنت سأبني عجلة فيريس أيضاً. كنت سأحول ربعاً كاملاً من فيينا إلى مدينة ملاهي أثناء وجودي فيها، وهو ما تم فعله أساساً. تقف العجلة عند مدخل متنزه يسمى براتر. نعم، هذا صحيح. يمكنك الذهاب إلى مدينة الملاهي في وسط فيينا مباشرة. مرت عجلة فيريس ببعض الأحداث الصاخبة عبر التاريخ. على سبيل المثال، احترقت في عام 1944 وأعيد بناؤها بعد عام، مع العديد من المباني الأخرى في المدينة مثل كاتدرائية القديس ستيفن. خلال أزمة فيروس كورونا، توقفت عجلة فيريس العملاقة عن العمل لأول مرة منذ 73 عاماً. يوجد أيضاً متحف بانوراما على الموقع حيث يمكنك اكتشاف المزيد عن تاريخ العجلة، بالإضافة إلى مطعم ومحل لبيع الهدايا. الشيء المفضل لدي في عجلة فيريس العملاقة في فيينا هو المنظر الرائع لفيينا الذي يمكنك الاستمتاع به وأنت تركب ببطء صعوداً وصعوداً. لا يوجد شيء مثله. كارلسكيرش مكان رائع لتراه في فيينا إذا كنت تحب الهندسة المعمارية. تعتبر كارلسكيرش المذهلة واحدة من أجمل الأماكن المعمارية في فيينا. بدأ البناء في أوائل القرن 18،
واكتملت الكنيسة في عام 1737. تم بناء مكان العبادة المذهل لتكريم قديس يدعى تشارلز بوروميو. عندما ضرب وباء الطاعون المدينة في أوائل القرن الثامن عشر، تعهد الحاكم ببناء كنيسة مخصصة للقديس، رجل معروف بمساعدة ضحايا الطاعون إذا غادر المرض المدينة. يمزج بين العديد من الأساليب المعمارية، بما في ذلك البيزنطية والرومانية واليونانية والباروكية وعصر النهضة. يعلوه قبة خضراء، إنه مشهد مثير للإعجاب من الخارج. في الداخل هناك تماثيل جميلة ولوحات جصية. دفن الملحن العظيم في فلدي في الأرض، على الرغم من ضياع قبره منذ فترة طويلة. تستضيف الكنيسة حفلات موسيقية منتظمة في ذاكرته. قدر التفاصيل الرائعة من الداخل والخارج على حد سواء، واستغرق بعض الوقت للاستمتاع بالأعمدة المنحوتة والسقف المطلي بالألوان والنقوش والتماثيل. هناك الكثير من الميزات الرمزية التي يمكن رؤيتها أيضاً، حيث يتدفق الضوء من خلال النافذة الرئيسية. شاهد المنبر الخشبي المنحوت بدقة، والمشاهد التي تظهر القديس بوروميو وهو يصعد إلى الجنة والملائكة، ولوحة مثيرة للاهتمام تصور السيدة العذراء وهي تصلي من أجل وقف الطاعون في فيينا. المثير للاهتمام هو أن هذه الكنيسة، على عكس معظم الباروك، لا تحتوي على الكثير من الطلاء الذهبي، ولكن ما يهيمن هنا هو الألوان الطبيعية للرخام. وهذا يساهم في الانطباع العام وفي جمال العمل الفني، الذي لا يهاجم الزائر بل يترك له أو لها الوقت في الإعجاب والاستمتاع بهدوء. قم بزيارة متحف كونسيستريشس. متحف كونسيستريشس هو مبنى ضخم سيسحرك تماماً، خاصة قبته المذهلة. على الرغم من أنه متحف، إلا أن الهيكل يشبه القصر إلى حد كبير، وهو أجمل من الداخل إذا كنت تستطيع تصديقه. يضم متحف الفن مجموعات مثل مجموعة الآثار اليونانية والرومانية أو المجموعة المصرية والشرق الأدنى، ويعتبر أحد أكثر المتاحف حيوية في تاريخ الفن في جميع أنحاء العالم. إنه أيضاً أكبر متحف في كل النمسا. هناك دائماً معارض مثيرة للاهتمام للذهاب إليها ومشاهدتها، ويتغير الكثير منها اعتماداً على الوقت من العام. إذا كنت من محبي الفن، فستجد دائماً شيئاً رائعاً في متحف كونسيستريشس. عد بالزمن إلى الوراء في قصر هوفبورغ. إذا كان لديك وقت قصير وكان عليك اختيار القصور التي تريد زيارتها من بين جميع القصور الرائعة الموجودة في عاصمة النمسا، فمن المؤكد أن فندق هوفبورغ موجود هناك. هذا المكان مهم للغاية لأسباب عديدة، من بينها حقيقة أنه كان القصر الإمبراطوري لسلالة هابسبورغ. أثناء انسحابهم إلى قصر شونبرون لفصل الصيف، كانوا يفضلون عادة الإقامة في هوفبورغ خلال أشهر الشتاء. علاوة على ذلك، فإن فندق هوفبورغ هو الآن المقر الرسمي لرئيس النمسا. تم بناء القصر في القرن الثالث عشر، وكان المقر الرئيسي لمن هم في السلطة على مدار مئات السنين. مع تقدم النمسا في العمر، توسع القصر. في الوقت الحاضر يشمل أماكن مثل الخزانة أو مسرح بورد أو المكتبة الإمبراطورية. يبدو أنه أحد أكبر مجمعات القصور في العالم كله. ما يميز فندق هوفبورغ في نظري هو حقيقة أنه يضم المدرسة الإسبانية للفروسية. يتعلم الناس حرفياً كيفية ركوب الخيول بأكثر الطرق مهارة ممكنة هناك. ويبدو أن مهارات الفروسية الكلاسيكية تم الحفاظ عليها هناك على مر العصور، مما يعني أن الفن لا يزال يدرس في شكله الأصلي. يمكنك حتى حجز تذكرة والذهاب لمشاهدة العرض. شاهد هاندرت ووسرهاس وتعرف على هيكلها المعماري. كما نعلم بالفعل، فيينا مليئة بالقصور القديمة الجميلة التي يصعب تجاهلها.
لكن هل تعلم أن هناك أيضا مبان معمارية حديثة جدا ومثيرة للاهتمام؟ تم بناء هوندرتفاسر هاوس بأسلوب تعبيري. لا أعرف ماذا عنك، ولكن قبل إقامتي في فيينا كنت قد رأيت التعبيرية فقط على اللوحات. صدقني، إنها تجربة مختلفة تماما عندما تنظر إلى مبنى بأكمله. هوندرتفاسر هاوس عبارة عن مبنى سكني تم إنشاؤه بواسطة الفنان النمساوي فريدنس رايش هوندرتفاس والمهندس المعماري جوزيف كراوينا. لا عجب لماذا يبدو المبنى غريبا للغاية وجميلا في نفس الوقت. إنه أمر غير عادي وملون لدرجة أن أي شخص يرغب في التقاط صورة. بغض النظر عما إذا كنت تريد أن تكون هوندرتفاسر هاوس خلفية لصورك الذاتية، أو إذا كنت تشارك فيها للحصول على لقطة فنية للمبنى، فمن المؤكد أنها ستجعل صورتك تبرز من بين الصور الأخرى. إنها أيضاً واحدة من تلك الهياكل التي تجعلك حقاً تقدر إبداع الجنس البشري. اكتشف قصر شونبرون. مبنى تاريخي آخر هو في الأساس رمز لفيينا هو قصر شونبرون. غالباً ما يكون القصر هو الصورة الأولى التي تراها عند البحث في جوجل فيينا، ولسبب وجيه ربما يكون المبنى الأكثر فخامة في المدينة بأكملها. بالإضافة إلى ذلك، لا يمكن تجاهل أهميتها التاريخية، كونها في مركز التأثير لأكثر من 300 عام. استخدم ملوك هابسبورغ القصر كمقر صيفي لهم. على سبيل المثال فرانز جوزيف الأول أمضى جزءاً كبيراً من حياته هناك. تم بناء قصر شونبرون على طراز الروكوكو المعروف بطبيعته المسرحية والديكورات العالية، ويعرض المبنى ذلك بطريقة مذهلة. هناك أكثر من 1400 غرفة في القصر. إن السير إلى القصر نفسه طويل جدا، ناهيك عن مدى ضخامة الحدائق في الخلف. في الوقت الحاضر، القصر هو منطقة جذب سياحي كبير. هناك العديد من الجولات المختلفة التي يمكنك القيام بها، وكلها تختلف في السعر. ومع ذلك، فإن الحدائق لا تكلف شيئاً. أنت حر في التجول في الفضاء والسير على التلة الكبيرة في الخلف، والاستمتاع بإطلالة رائعة على فيينا. من الهيكل الكبير في الجزء العلوي المسمى كلاورييت، يحتوي هذا النصب التذكاري الذي بنته ماريا تيريزا على منصة مراقبة ومقهى بالداخل. فلماذا لا تتوقف لتناول القهوة مع أصدقائك والاستمتاع بإطلالة المدينة؟ تعجب من كاتدرائية سانت ستيف. يقع ستيفان بلاتس في قلب مدينة فيينا، وهو مكان شهير للاجتماعات لأنه من السهل جدا التنقل منه. تمت تسمية الساحة على اسم كاتدرائية القديس ستيفان التي تقع أمام مترو الأنفاق مباشرة. لا يمكنك أن تفوتها حقا. إنها واحدة من أعلى 10 كنائس في العالم بأسره. هذه الكاتدرائية القوطية والرومانية هي الكنيسة الأم لأبروشية الروم الكاثوليك في فيينا، وأصبحت إلى حد ما رمزاً للمدينة. بفضل سقفها الملون، تعد كاتدرائية سانت ستيفن مبناً يربطه الجميع بمدينة فيينا. علاوة على ذلك، تتمتع الكنيسة بقيمة تاريخية كبيرة. أقام العديد من أعضاء العائلة المالكة حفل زفاف في الكاتدرائية، مثل فرديناند الأول، الإمبراطور الروماني المقدس، وآنا من بوهيميا والمجر. كما أقيمت هناك جنازات وجنازات ملكية للسياسيين. استمتع بالواجهة الرائعة لكاتدرائية سانت ستيفن قبل الدخول عبر باب العملاق. انظر أعلاه وسترى منحوتات معقدة. قم بجولة إرشادية في الكاتدرائية المذهلة، أو قم بجولة صوتية ذاتية التوجيه لمعرفة المزيد عن المبنى الرائع وتاريخه الطويل والمثير للاهتمام. ستتعلم أيضاً الكثير من الحقائق الشيقة حول الأعمال الفنية الجميلة داخل الكاتدرائية. لا تفوت رؤية أيقونة ماريا بوتش البيزنطية التي يعتقد أنها معجزة،
والتمثال المعروف باسم المسيح. ادخل إلى التماثيل الأصغر، بما في ذلك تلك المخصصة للقديس بارثولوميو وسنت فالنتين وسنت كاثرين وسنت بربرا، واقض بعض الوقت الهادئ في التأمل أو الصلاة. انزل إلى سراديب الموتى القاتمة وشاهد العديد من العظام المعروضة، واصعد البرج الشمالي لمشاهدة أكبر جرس في النمسا، واصعد البرج الجنوبي للحصول على مناظر مذهلة للمدينة. لذلك أوصي بشدة بزيارة كاتدرائية القديس ستيفن ورؤية كيف تبدو بنفسك، خاصة في الليل. حتى نلخص أهم 7 أشياء يجب القيام بها في فيينا، نأمل أن تكون قد استمتعت بالفيديو. إذا كنت قد فعلت ذلك، فيرجى ترك إعجاب، وإذا كنت جديداً هنا، فلا تتردد في الاشتراك لدعم قناتنا، ولنستمر في جلب المزيد من مقاطع الفيديو مثل هذا. شكراً لك. إلى اللقاء.